روحي. باه عندنا ضيف معانا. لا شويه لقلبي شويه لربي. شويه لقلبي كمان وشويه لربي كمان. يا البنات عندك الحق. تفضلي. اليوم راني حابه نفهم هذا الزين هذا اللي ماشي تاع ربي كيف يديروا له. يا ريت واجبنا. فهميني يا بنتي. لا دوك نفهمك انا شابه من بكري. الله يبارك فيك عليك. فوالا. لو باين عليك. الله يسلمك. يعني هذا واش حبيتو نقول. سادير زدت شويه باسكو علاش سي موا كي بريزونت مون ترافاي سكي فو دير كاع لي كرينو اللي درتهم واللي قريتهم ندير توجور نبدا بروحي انا باش كي تجيني لا كليونت وتبغي دير تكون توجور دايره فيها الثقه. Une sorte de carte de visite. Voilà. انت لا carte de visite réelle تاع لي برودوي تاعك تاع لو ترافاي ديالك لا بيرفورمانس. سكي فو دير باغ اكزومبل بغات تجي عندي فيلر ولا باغ اكزومبل لو بوتوكس ولا دونك الا كان شافت شواربي ماشي شابين اوتوماتيكمون elle fait pas confiance وما ديرش. فوالا حتى تسقم شواربها هي قبل باش فوالا اي نعم عندك سيت اون ماكيت وجهك فوالا سورت دو ماكيت باش تقولي لا كليونت ها بديت في عمري قبل ما نوصل سي ميتري سي جوست دي روتوش. الله يبارك. تو تافي جوستومون يتسمى زين ربي هو الصح. فوالا ما عندك تسمى على باز لازم تكون عندها شويه بها يعني اذا وجهها مسكري ما عندهاش لماش تزيد. ماشي لي ميراكل اللي ينداروا عندهم يعني كيما انت ما عندك ما تجيري ما عند ربي تقعدي زي هكا. ميسي زريتاج يا اخي كاين عمر اللي نبداو فيه عمليات تجميل ولا وقت ما اكيد. هي انا بون هي نورمالمون à partir de 25 ans. C'est pas trop tôt. Oui. Non, 25 ans ça commence déjà les petites ridules. Ce qui veut dire la fille اللي تبغي فريمون تكون توجور تري جون وما كاينش هذوك لي بتي لي ديليون تبغي تطلع شويه منها تبغي توجور تشوف. بنتي ريتاج كي تكون ربي كيعطينا الزين تاعو تكون لا بيل بو لي تري ناتوريل تاع الله. اسكو هاد المخلوقه هاد المراه هذيا الا بوزوان دو كومونسي باش تبدا هذه عمليه التجميل في هذا السن المبكر. انا بالنسبه لي سن مبكر ولات البروفيت بالزين ديالها الى سن مقدم. سامحيني دقيقة لالا ريتاج عايشك يا طاطا يا طاطا ماشنا عادة في بكري حنة والاخر وسويك. سكو جالي دير لك حنة تبدا 25 سنة. انا نحب بكري. هي حبي بكري بصح تاع دركا لازم تبدا بكري. كيفاش تبدا بكري وهي 25 سنه؟ انا عندي راي. وشنو؟ من رايي وكوريجي لي لا راني غلطانه. الاج دو 25 ans تسحق شويه دي برودوي لو كان ناتوريل ا باز دو كيلكو ميلونج باش لابو تاعها تبريزيرفيها الماكسيموم. فكرتوني في لا كريم الياسمين اللي كانت خالتي تموت عليها وماني تموت عليها. صح لالا ريتاج جاوبينا. شوفي الاصل توجور يبقى اصل. ميرسي. فوالا توجور حنا بنادم بالاصل كاين تكون كاينه لا كونتينيتي تكون كاين التطور. كون ما كانش اصل ما تكونش كاين الجديد والمستقبل. داكور دونك لا في كي تكون كي تدير شي الحاجه اللي خلتها تكون مهوسه بالجمال وتكون عندها هذاك الشغف سي التطور كي باسكو سي لي ميديا سي لي ريزو سوسيو والمعانده بزاف ورانا نشوفوا سادي رانا كاع دون اون مارميت. دونك هذاك لي ريزو سوسيو الانستغرام الفيسبوك تو ردنا كاع في مرميطه وحده ونا كاع نشوفوا بعضياتنا. دونك لي في راهم كاع يشوفوا في لي ستار يشوفوا يبغوا توجور تبغي دير كيفها ودونك كلش راه كاين. حقه صح يا راني نشوف دي ستار زعما مش برا يعني في العالم الكل حتى عندنا احنا خويتي ما حبوش يكبروا. الخية تتلاقيها عندك 10 سنين مازالت الطفله صغيره دركا لازم تفهمني كيفاش. فوالا كيما باغ اكزومبل نروحوا لهيفاء وهبي. تو في خويتي هذيك تو فوا والله العظيم بغيت تجيبي لها وحده مولا 18 ما توقفش معاها. بدات à l'âge de 25 ans. Non, je sais pas à partir de quel âge elle a commencé, mais tu vois, Anna, j'adore ce genre de femme. J'adore la femme اللي toujours تبع روحها. Elle a su préserver sa beauté. قدرت هذه هيفاء وهبي. C'est un investissement. قدرت elle a pu réserver sa beauté. Sa beauté, oui. Grâce لهذا عملية التجميل وهذه المواد التجميلية سي دي برودوي شيميك. يعيشك يا تاتا. هذه دركا الطفلة هذه هيفاء وهبي ولا واحدة أخرى اللي بدات بكري وعمرت روحها راني نحسها كي نبوله اللي نفخها وتتعمر. كاش واحد يجي نهار يهز زبره ويجبد الشيء اللي في وجهها راه يطرح كشكاره تاع الحليب كي تفض. مسكينه شغل بالونه وانت فلقتها بوخ طرف
عند خوه هكا ولا لا؟ لا دون لي نورم نو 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 مش نو نو هي دون لي نورم هي كاين عمليه الشد كاين اللي تقلع وتمقص ديراكت دونك ميم با ما تنفخش هي لي تخي كيكونوا شابين ليستيتيك يخرج عليه وكاين اللي يدير ليستيتيك ما يخرجش عليه كاين بزاف دي ستار اللي زون با réussi de faire c'est-à-dire de voir la beauté même avec l'argent même avec les investissements mais اللي شباب ولا غير جوست هذوك لي بتيت retouches une petite chirurgie donc voilà الزين تاعها يخرج صح لا كوريكسيون فوالا سي لا كوريكسيون لا كوريكسيون اللي ديرها باغ اكزومبل تقلع شويه منا تقلع هذاك لو اوس منا افيك لو بتيت انجيكسيون طلع لي جو سي دي بتيت كوريكسيون صح يتبعهم ان ريجيم اليمونتير الشيء اللي تقولي فيه هذا ولا لا سي كلير سي كلير كاين اللي يعودها هكا وكاين اللي تبغي توجور كيفاش حبيتي ديري التجميل وتروحي تضربي لي البركوكس وتضربي المحاجب يا اخي كيفاش قولي لي تروحي ديري ليستيتيك بوغ افوار ان بو فيزاج ياك افيك دو بو تخي ومن بعد اون باراليل تروحي تضربي تشخشوخه بركوكس الفطاير لازم تعدلي بارتو من بعدها العمليه الشفط من الفوق لتحت سي لا فولونتي كي يجو هنايا صح وي انسان كي يخدم وينفيستي ويحط دراهم دونك سكي فو دير لازم هي اوتوماتيكمون لا فام تكون تبغي روحها كي تبغي روحها اوتوماتيكمون غادي تقعد تتبع ما لازمش ناكل هاك لازم ناكل هاك بصح الانسانه اللي متهاوره دونك في حياتها كومبليتمون متهاوره وفي الماكله متهاوره سكي فو دير مالغري دير مي تاكل وما كشغل ما دارت والو الي فاستو يعيشك وي طبسي بوزلوف يهبل تفكري الراس جديد فهمتي جماعة الخير راهو طبسي بوزلوف يفور كيما هكا سيرتو حتى بلايامات العيد واحد ما دغدغتي شتي تاكل طبسي بوزلوف فاسا بوتي شكون يغلب طبسي بوزلوف 10-0 باينه هذه معليش تاكل في بوزلوف في النهار وفي الليل ما تاكلش دير ريجيم كاين الكالندريي كاين كلش كاين ميم كاين دي كومبليمون اليمونتير كاين دي تيزان كيما انا دارت لها لي تيزان اللي تنقص اللي تحبس شويه لابيتي اللي تذوب لو غرا كاين بزاف دي سوليسيون malgré تاكلي مي كاين دي سوليسيون. À votre avis, c'est quoi le lien زعما بين الماكله و لي سوان اللي نديروهم في الاستيتيك؟ وعلاش الماكله تقدر تاثر على لو سوان هذاك وين تنقص من ليفيكاسيتي تاعو؟ Bien sûr, parce que الماكله الا كان انسان بدا ياكل n'importe comment n'importe quoi donc automatiquement il va voir des هنايا les bajoux هنايا هذا c'est-à-dire les glandes blancs voilà